وراسك بدي كسره لانك قليلة ادب. قليلة ادب. حسابي من مين؟ انت من اما من اما حساب، لانه ما عند ولا عمل جوا وعند انا انا بنتك انا بنتك انا بنتك ما بلا نحن ما عاد بدنا اياكي لانك قليلة ادب وما عم تسمعي الكلمة. هيدا بتعمل فيني هيدا هيك؟ ايه هيك بدي اعمل فيك، بدي كسره لراسك. ايه انا بنتك، انا بنتك. واذا بنتي بنتي بتقول لك علي، عيط علي، انت تكسير راس. بدها تكسير راس؟ شايفك شلون انك قليلة ادب؟ شايفك حدا بيقول لبابا بده تكسير راس؟ مو عيب عليكي؟ يعني شو عليكي؟ انت ما تسمع الكلمة وحياة الله امك. ايه وبتربي لأمك عم مرموني انت. نحن عم نمرمرك؟ ليش ما عم تسمعي الكلمة؟ ليش ما عم تسمعي الكلمة انت؟ ما قلنا لك اقعدي بالمطعم، ليش ما كنتي تسمعي الكلمة ما كنتي تقعدي؟ ليش؟ اه؟ ليش؟ ما عاد بدنا اياكي، نحن هلا بزتك لبرا. لا والله ما عاد ما عاد. لك ما عاد بدنا اياكي، ما عاد بدنا اياكي، ما عاد بدنا اياكي، خلص ما عاد بدنا اياكي. ما عاد بدنا اياكي، بتعملوا فيني إيه هيك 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 إيه هيك بنعمل فيكي، إيه هيك بنعمل فيكي، لأنك أنا بنت عوني والله أنا بنت والله أنا بنت. ما بدنا نسامحك لأنك قليلة أدب وقليلة ترباية، يعني بالشوم عليكي، حتى يقولوا ما فيكي ترباية، يعني مو مربينك. أنا ما عم بسمع الكلمة، أنت بتعمل فيني إذا ما عدلت الماء أنت بتعمل فيني إيه بدي أعمل فيكي هيك، إيه بدي أعمل فيكي هيك إذا ما سمعتي الكلمة، بدي أرفعك فلقة بالقشاط وكسر راسك، يعني الشوم. ماشي بضرب بضرب حسابك بالبيت، حسابك عندها. حسابي عند مين؟ عند امك. عند امي، امي ما لها جاي، بدها تضل عند شهد، ما لها جاي، بدها تضل عند شهد بالحج. لا والله انا لعبان علي الدين. شو؟ ايه ما لها جاية ماما، ما لها جاية. وإذا ما لها جاية إيه؟ اتصل فيا بلاقي هذا عم امي وتعي لي. تعي لي؟ وشلون بدك تتصلي فيها؟ ما معك رقمها. كيف بدك تتصلي فيها؟ انت بتتصل فيها. لا ما عاد اتصل فيها، انا خلص ما عاد بدي احكيها. لانه هي ما بدها تجي، فانا زعلت منها ما عاد حكيها. لا والله ما كنت ما عاد ضد انا بنت بدي نام، ما كنت ما بعد انام نام ما ما في والله ما ما في ما في بدي اقلعك من البيت. لك ما بدنا اياكي بكل البيت، بدنا نقلعك. لك بدي اخلع رقبتك. بدك تنامي هون؟ هون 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 هون. لك بومبيت لك، ها بومبيت لك، بس ولا كلمة مشان ثاني مرة بس قل لك خلصنا لعب بنخلص لعب، بقول لك روحي على البيت بنروح على البيت، بقول لك عدي بالمطعم بتعدي بالمطعم، ما بتعدي تحوصي، ما تقولي بدي اروح على بضرب والله العظيم تجي اما من السعودية رح الا تجي تكسر راسي. تكسر راسي؟ ايه بدي كسر راسك انت يا حيوانة. انا مو حيوانة، انا مو حيوانة، انا بنت. شو بتعمل بحالي؟ شو بتعمل بحالي؟ انا لك ما عاد نحبك، ما عاد بدنا اياكي. لك ما عاد بدنا اياكي. لك ما عاد بدنا اياكي. لك ما عم نحبك، ما عاد بدنا اياكي. لانك قليلة ادب. وما عم تسمعي الكلمة. لا تقول عني هيك. لكن شو انت؟ أنا بنت وإذا بنت وعياطك وأمراض. مالك ليش عم تعمل فيني هيك؟ لك مالك حياتي ومالك عمري، بطلت حبك أنا. لا لا بطلت حبك أنا، بدي أحب لا روان. عم تضربني، شو بعمل بحالي نوني؟ تعال تعال. طب يا بابا يا بابا، ليش ما عم تسمعي الكلمة انت؟ ليش ما عم تسمعي الكلمة؟ طب مو عيب يا بابا قدام العالم؟ لا انت، انا عم بسمع الكلمة. لكن شو؟ قلت لها المرة شو ما بدي انا ما عندي شيء. ايه، اخذتك ولعبتك اول يوم، طيب ثاني يوم وثالث يوم، هلا اليوم، طيب مو عيب قدام العالم يا بابا؟ طيب شفتي اولادهم قعدوا وما تحركوا، الا انت صرتي بدك تطلعي، مو عيب؟ عيب ولا مو عيب؟ ايه طيب نحن قلنا لك عيدي عيدي اول مرة وثاني مرة، ليش ما كنت تسمعي الكلمة؟ ليش ما كنت تسمعي الكلمة؟ لأنه أنا قلت لها هذيك المرة وين ما بدك اركبي. ايه بس هذيك المرة، مو كل مرة. طب مو البابا والماما ما عملوا لا؟ ايه انتوا عم تمرموني، ما تدخلني، لأنه 3 ساعات عم تضربوني، 3 ساعات عم تضربوني، 3 ساعات عم تضربوني. طب يا بابا، طب هلا انت ما عم تسمعي الكلمة، مو لازم تسمعي الكلمة. طيب يا بابا، هلا إذا سمعتي الكلمة مو بنحبك وما بنعود نضربك، طيب ليش ما سمعتي الكلمة أنت؟ وحياة عينك تضرب اسمع الكلمة. أكيد. وحياة شو؟ وحياة عمرك تضرب اسمع الكلمة منيحة. أكيد. وعد. وحياة شو؟ وحياة عمرك تضرب رح اسمع الكلمة. أكيد. وعد. خلاص بس يلا.